البنات، مرحبا بكم مرة اخرى في القناة ديالي. كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم، وان شاء الله كنتمنى الوصفة تصدق لكم اللي vraiment كتجي غزاله بجميع المراحل ديالها. السلام البنات، اليوم غادي نوجدوا الخبز ديال tacos، plutôt tacos كامل من الخبز حتى الحشوه. Bon، انا استعملت 250 غرام ديال الطحين، الطحين يكون شوية رطب ولا المهم ممتاز، شوية الملحه، نص خماره، غير نص 4 غرام مثلا، هي كتكون فيها 7، حنا نحاولوا نديرو غير النص بحال هكا، و2 معالق كبار ديال الزيت. كنتمنى البنات يكون كيبان لكم. واحد وجوج. نحركوا البنات هادشي مزيان بالماء يكون شوية دافي، نجمعوا العجينه. بعدا البنات ما تجمعتنا العجينه، كنخليوها ترتاح شويه. Après ملي كترتاح كنشكلوها على شكل كرات يكونوا شوية كبيرين باش فاش ندلكوها يجينا الخبز شوية كبير، باش من نجيو نديرو فيه الحشوه نقدروا نجمعوه. Bon، كندهنو سطح العمل وكندلكوه مزيان. Voilà السمك ديالو كيفاش كيكون. المهم ما تيكونش رقيق بزاف باش ما يتقطعش لينا عاوتاني، وما يكونش غليظ بزاف باش ما يجيناش معجن. بالنسبة للحشوه البنات، انا هنايا درت، كتكون اختيارية، كل واحد وشنو كيبغي يدير. انا درت البصله شلطتها ودرت معها شوية الملحة وشوية البزار وشوية الزبدة، وللتنسيم بغيت ندير شوية الزعتر. اما كل واحد وكتبقى الاختيار ديالو. الزبدة ديروا غير شوية البنات، غير باش تكراميليزا لينا، ماشي نكثروا بزاف ثاني باش ما يجيناش داكشي مزيت. صافي البنات، كنخليوها على خاطرها كتشحر على خاطرها. كما قلت لكم البنات، المقادير اللي درت فيها غير مليحة وشوية البزار، واختيار اللي بغى يدير الزعتر. انا كيعجبني ديك الريحة ديال الزعتر تكون في les sandwichs وفي تاكوس وبيتزا، هادي كيعجبني نديرها. Bon، درت شوية ديال الزعتر كما كتشوفوا معايا، شوية البزار وزبده غير معلقه صغيره، و bien sûr شوية ديال الزيت. الزبدة قلت لكم البنات ما تكثروش، غير باش تكراميليزا لينا وصافي. صافي من بعد البنات كنبقاو نحركوها وما كنغفلوش عليها، كل شوية كنرجعو نحركوها كنرجعو نحركوها باش ما تلصقش لينا، و même temps تحمر لينا من كاع الجوانب. Après البنات، انا كنزيد واحد الحاجة اللي هي الفلفله، اللي هي ما كتكونش في طاكوس ولكن انا كنبغي نزيدها حتى هي، المذاق ديالها كيجي غزال غزال غزال. كنتمنى تجربوها غادي تعجبكم. كنرميها مع البصله، كنخلي البصله غير شوية بما هبطات كنرميها معاها وكنخليهم يطيبوا بجوج. عرفتي vraiment البنات كتجي غزاله وما كيبقاش داك الجهد ديالها، وكطيب وما كتحسوش بها في طاكوس، كتحسوا بواحد النسمه زوينة. Bon صافي البنات، كنبقى على هذا الحال. بالنسبة للخبز ديال التورتيلا، déjà سخنت الفراح، خصو يكون سخون بزاف باش une fois نحطوها فيه دغيا كتشد راسها وكنبقاو نقلبوها كنقلبوها. هاد اللقطة نسيت ما صورتهاش لكم، راك عارفين مع الطياب وداكشي. Bon البنات صافي، بقيت كنحرك فيها. هنا زدت الزعتر كما كتشوفوا، بغيتش نزيدو من الاول باش ما يتحرقش ليا. صافي كنبقاو نحركو مزيان وما كنغفلوش عليها، كل شوية كنجيو نحركوها. من بعد فاش كنحركها كنزيد عليها شوية الفلفله. صافي وندوزو دابا للدجاج. الدجاج انا كندير ليه واحد التتبيله ديالي بوحدي. بالنسبة هنايا درت غير شوية ديال الطريفة ديال الصدر ديال الدجاج، درت معاهم شوية الملحة وشوية. ديال البزار وشوية ديال la moutarde. انا كيعجبني la moutarde في الدجاج، كيفتيه وكيعطيه واحد النسمه ديال الحموضة، ديال واحد النسمه زوينه. وتا هو كندير ليه شوية ديال الزبده، غير شوية البنات كما كتشوفوا، ما كنكثرش. والزعتر كذلك اللي بغى يزيدو، انا ولا بد في الطياب ولفسو. صافي، كنخليو ثاني الدجاج يتقلى على خاطر خاطرو حتى كيولي واحد اللون فيه بحال كيبيض. صافي. بالنسبة للبنات، تاكوس اللي ضروري خاص تكون فيه une sauce. انا فاش جيت نصور هذا الفيديو لقيت سالوا لي les sauces، قلت نخترع ونبدع من راسي. درت فيها 2 معالق ديال مايونيز، اي مايونيز عندك. بالنسبة للبنات اللي عندهم la sauce algérienne ولا la sauce barbecue راه ça marche، يمكن لهم يديروها. انا ما توفروش عندي. درت 2 معالق ديال المايونيز و presque ثاني 2 معالق ديال كاتشوب. اللي بغى يزيد معلقه ديال المطرد ماشي مشكل. صافي، وكنديروا معاهم شوية ديال السودانيه، شوية ديال السودانية وشوية ديال الزعتر. بالنسبة اللي ما عندوش السودانية يدير هريسه، من الاحسن، هي باش كتعطيك داك le goût ديال الحروريه. و bien sûr كما كتشوفوا معايا الزعتر اللي ضروري ومؤكد. انا هذا خصني نسميه تاكوس بالزعتر. كما كتشوفوا البنات، درت شوية كمية كثيرة ديال الزعتر. اللي ما بغاش يدير الزعتر يدير شوية الربيع، القزبر ومعدنوس. Bon، ما كثرش من الهريسه، درت غير شويه. بالنسبة للبنات اللي عزيز عليهم الحار غير كثروا، ما تخافوش منه، حيت ما كتبقاش تبان في الطاكوس، غير باش تتفزكوا بها داك الخبز ديال التورتيلا. صافي، كتكون هذه هي la sauce ديالنا. كنحركوها مزيان، كتجي بنينه غزاله البنات، غير جربوها، واخا في كاع les sandwichs غادي تنفعكم. صافي، هنا زدت شوية ديال الكاتشوب، جاتني شوية حارة. صافي، كنبقاو كنحركوها مزيان حتى كيتجانس لينا كلشي. كتكون هذه هي la sauce ديالنا. من بعد ما وجد ليا كلشي، les frites، الدجاج، ديك الحشوه ديال البصله والفلفله والفرomاج. صافي، دابا غادي نبداو في المونتاج ديال تاكوس. بالنسبة لخبز تورتيلا، قلت لكم ديك اللقطة نسيت ما صورتهاش لكم. بالنسبة لل panineuse كنديروها déjà تسخن باش une fois نحطوه يتحمر لينا مزيان. انا عندي هاد الصغيره، مهم dépanner بها. كيكون هذا هو الخبز ديال التورتيلا ديالنا. شفتو ما كيتقطع ما كارم ما والو. غير هو البنات، une fois طيبوه ديروه في شي زيف وغطيو عليه عاوتاني بشي زيف ديال الكوزينة يكون نقي باش يبقى شاد لكم شوية ديك السخونيه. من بعد كندهنو مزيان هذا الخبز بديك la sauce اللي درنا، ou bien sauce algérienne ولا باربيكيو اللي متوفر عندكم البنات. هادي الا ما لقيتو ما ديروا صايبوا هادي، ou bien ديروا غير ال fromage La Vache qui rit ولا هذا، دهنوه باش ما يجيكمش شوية ناشف. من بعد البنات كنديروا البصله والفلفله اللي تكراميليزيو ليا مزيان كما كتشوفوا، كما بغيتو مع التحريك. قلت لكم كتبقاو تحركوهم بشوية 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 حتى كيعطيكم هذا اللون هذا. صافي، كنستفو داكشي غير في الوسط، ما كنقيسوش الجناب باش نقدروا من نجمعوه ما يتشتت لينا داكشي وما يتحلش. Bon، كما كتشوفوا كنوزعو مزيان وكنديروا après الدجاج حتى هو كنديروه غير الوسط. Après كنديروا les frites. Les frites كنقادوهم مزيان حيت هما كيخسروا لينا الطويه، ما كنقدروش نطويوه. كما كتشوفوا البنات، كنوزع مزيان داك الدجاج على كاع ديك البلاصة اللي حطيت فيها البصله والفلفله. Après كنشد les frites كنستفهم، كيجيوني مقادين باش من نبغي نجمعو يجيني ساهل. صافي، وملي كنساليو كنديرو ال fromage، سواء fromage haché ولا هذا ال fromage هذا. انا توفر عندي غير هذا، سواء كان هذا، سواء كان شيدار، سواء كان اي فروماج ديروه. انا درت غير fromage sandwich، هو اللي كان متوفر عندي. صافي، كنديروه الوسط. وبالنسبة للطويه كنطويو الجناب مزيان، واخا يتحل لكم البنات راه ماشي مشكل. وكنشدو هذيك بحال اللي غادي نطويوها على شكل مثلث، كنجمعوا الجوانب عاد كنجمعوها هي الوسط. ها نتوما شوفوا معايا هنا مزيان، كما كتشوفوا كنخشيوها الوسط. Après كنديرو هكا وكنحاولوا نبركو، راه حيت واخا هكا راه غادي يتحل لينا. صافي، كيكون هذا هو طاكوس ديالنا وكنديروه في panineuse. وكنخرجوه. من بعد ما كنخرجوه كيجي رائع، bien sûr ماشي بحال تاكوس ديال الزنقه. مهم تاكوس منزلي، كتعرفي شنو دايرة فيه، كيجي بنين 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 بزاف. كنتمنى يعجبكم وما تبخلوش عليا ب les likes. كنبغيكم كاملين.